الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا صلى الله عليه وسلم. لا تزلون رازش لا تزلون رازش لا تقول مقتربش يا كريم الله مكتب ولدي جوات مخورج جارو كون لا يا كريم الله جنة تبيه جارو لا تقبل يا كريم الله تقبل لا تزلون رازش يا الله يا الله